هذا دجاج بالفحم، دجاجة على هاي الصينية 12,000. نوعين تمن، نوعين مرقة. نفر ينزل وياه طماطة وبصل شوي، فلفل شوي، فلفل حار، تنزل وياه زلاطة، صمون، مقبلات، وجبة كاملة. هسه بنفس الوقت عندنا هذا نفر تكة دجاج سعره 10,000. هذا نص سعره 6,000. يعني عندنا هاي ثلاث اشياش نفر ونص، هاي سعرها 15,000. يجي وياها نوعين مرقة حسب المرقة اللي موجودة. مرقة الشجر ومرقة ايه، اليوم مرقة الشجر ومرقة فاصوليا. يجي المروقات تتغير يوميا نوع، بس عندنا اليابسة تبقى أساسية، اي ثابتة. اذا جيتوا الكراده وتريدون تاكلون مشاوي طيبه، هذا لكم ابو معمار راح يسوي لكم اطيب المشاوي. فتة مصري. راح تلقون عندها دولمه هماتين. عيوني هاي صينية مشاوي، تجي نص تكة لحم، نص تكة دجاج، نص كباب بشيش أجنحة، يعني مو نص. هاي سعرها 17,000. زلاطة، مقبلات، صمون.